معظمها من اللاعبين الاساسيين اللي ما شاركوش في المباراه اللي ما شاركوش في المباراه تاع غامبيا. نظن باللي في حراسه المرمى اوكيجا اللي عنده اول استدعاء تاع اول مباراه ليه. نظن باللي الجهه اليمنى عطال، بن العمري، ماندي، بن سبعيني، فغولي، طايدر، لكحل ثاني اللاعب الجديد في المنتخب الجزائري اللي اول مشاركه له. محرز، بونجاح، بن رحمه اللي ثاني مشاركه له. نظن باللي التشكيله اللي موالفه تلعب مع بعضها بعض. نظن باللي ثلاث لاعبين حارس مرمى ولكحل اللي بن رحمه اللي عنده مده ما جاش المنتخب الوطني. نظن باللي بن رحمه ثاني مباراه ليه عنده مده كبيره ما جاش المنتخب الجزائري، اللي راه في فورمه عاليه مع الفريق تاعو. نظن باللي قدم مستويات كبيره. نظن باللي التشكيله منتظره، نظن باللي هذه التشكيله المنتظره تاع اليوم. وكان مباراه رسميه. صح. على فكره مقارنه بالتشكيله امام غامبيا، المنتخب غامبي صراحه لعب بالفريق الثاني، لعب اخر مباراه، وهذا يعطينا انه لعده اعتبارات التزامات قاريه بالنسبه للانديه الترجي والنجم الساحلي، ايضا بعض الاصابات الخفيفه. فاروق بن مصطفى في حراسه المرمى، رامي البدوي كظهير يمين، قلبي الدفاع ياسين بن رياح ثم سيام بن يوسف، اسامه الحدادي كظهير ايسر، بلال السعيداني وفرجاني الساسي كلاعبي وسط ميدان، ثم نعيم السليتي، سيف الدين الخاوي ومحمد دراجر كوسط ميدان هجومي، مع وجود فراس شوات كقلب هجوم. تشكيل يغلب عليها حسب اعتقادي نوعا ما من الحذر، باعتبار وجود تقريبا خلينا نقولوا 5 لاعبين او 6 لاعبين عندهم صبغه دفاعيه، وهذا مفهوم بالنسبه لمباراه اليوم في المرمى لاول مره. الكسندر روجيه اوكيجا 4 يوسف عطا، اسباب صحيه وكذلك لالتزامات الترجي الافريقيه لمباراه السوبر امام الرجاء. وهذه كره من فراس شواد يهرب من اليسار والتكلينج ممتاز جدا. تعود للجزائر، قلت 8 غيابات تونسيه في هذه المباراه، 3 لاسباب صحيه. المدافع ديلان محمود بران، كذلك اليسر السخيري ووهبي الخزري، والالتزامات الترجي في السوبر الافريقي، وكذلك النجم الالتزامات العربيه في من الجانب التونسي سيام بن يوسف، الفرجاني السيسي ونعيم السليتي. قبل هذا كره مرفوعه والمحاوله الهجوميه للمنتخب التونسي ملعوبه، تصويبه كانت كره بعيده، وتبقى النتيجه متعادله 0-0. ثلاثي تونسي لعب اخر مباراه، ذكرت سيام بن يوسف، فرجاني السيسي، نعيم السليتي. ومن جانب المنتخب الجزائري 19 يسجل حضوره بعد اصابه فيكتور لكحل. لدفاع المنتخب التونسي من جانب ياسين مرياح، فرجاني الساسي يلعب كرة الأخيرة ولم يستغلها بغداد بونجاح. كرة تعود مرة أخرى للمنتخب التونسي، يلعب كرة طويلة تعود مرة أخرى من جانب المنتخب الجزائري. هذه كرة بغداد، تدخل من الحارس فاروق بن مصطفى. رياض محرز في الكرة الأخيرة يلعب كرة والتصويب على الراسية ممتازة كانت من عيسى ماندي، أعلى من الجميع. عيسى ماندي تقريبا في نقطة ضربة الجزاء وحده، عيسى ماندي الرأسية كانت قوية لكن كانت بعيدة على الخشبات الثلاث لمرمى فاروق بن مصطفى. مواصلة اللعب وهذه كرة محاولة جول، خطيرة المحاولة والهجمة للمنتخب الجزائري من جانب رياض محرز. ملا كرة رياض محرز، كرة والتلاعب بدفاع المنتخب التونسي. رياض مع أسامة الحدادي صوب كرة لم تكن بعيدة على القائم الأيمن لفاروق بن مصطفى. لمسة الوان-تو ناجحة مع سعيد بن رحمة ورياض محرز اللي ما يرحمش في هذه المنطقة في الباكس، يصوب ولمسة كانت من فاروق. نهائيات كأس افريقيا كان 2019، هذا دخول يوسف المساكني في مباراته الدوليه 49 رايس المبولحي في 90 زائد 3 و2017 هدف في مرمى الزيمبابوي. هذه كره ملعوبه تعود هجمه للمنتخب التونسي من دراجر، يرفع الكره دراجر في الكره والعمليه الاخيره. لمسه من يوسف المساكني، الصنعه موجوده، لاسيست يعني لا تحتاج مني لتعليق. كره المساكني لدراجر في اول لمسه في المباراه بعد دخوله مكان نعيم السليتي. دراجر للخاوي والمساكني كان يطلب. طايدر
هو اللي ينفذ الكرة، يلعب الكرة بغداد بونجاح. هذا هو بغداد كاد يفعلها، سجل عديد الاهداف في مرمى فاروق بن مصطفى لما كان بغداد في الليتوال، ولما كان فاروق مع النادي الافريقي في البطوله التونسيه. كرة ملعوبة كانت ممتازة، المخالفات خطيرة، دقة كبيرة على مستوى التنفيذ، دقة عالية من جانب تايدر ورأسية بغداد، بل هي علاقة أخوة وعلاقة قرابة عائلية، علاقة مصاهرة كذلك. نعيم السليتي متزوج بجزائرية، سيام بن يوسف والدته جزائرية، وفي شوات كان مع الحارس الكسندر اوكيجا. هذه الكرة من يوسف عطال على مستوى إعادة الكرة للحارس اوكيجا، ملا خطأ في الرولانس في إعادة الكرة إلى فراس شوات، والشوات يهدر إلى الشوط الأول. شوط أول هجومي بالأساس للجزائر، دفاعي تونسي. شوط ثاني تقلبت المعطيات، وهذا يوسف يوسف يمر، يوسف يطالب بالمخالفة وبالبيلانتي. سمير الكزاز يطلب اللعب، فنيات كبيرة أمام 3 مدافعين. يوسف المساكني، هذه كرة خطيرة، جول ليو، فرصة أخرى تضيع الأول للجزائر، كرة خطيرة، فرصة أخرى حقيقية جزائرية. ثغت وأغلاط، يعني أخطاء كبيرة في دفاعات المنتخب الجزائري في هذا الشوط الثاني، وهذه كرة رأسية. شوات قبل هذا عطال يلعب كرة محرز وبينالتي، ضربة جزاء للمنتخب الجزائري. آخر في هذه المباراة رياض محرز، والعرقلة موجودة العرقلة من ياسين مرياح. ممكن من هنا الصورة لياسين مرياح والتدخل أمام رياض محرز. كان هناك لمس، هو اللمس في منطقة الجزاء، يعني إن كان خفيف أو بقوة فهو بيلانت. وياسين مرياح كان هناك يعني ضرب لساق اليمنى. بغداد بونجاح، بغداد فاروق، بغداد جول. قيد بغداد بونجاح للجماهير الجزائرية، الحرب مجنونة وهستيرية، وركلة جزاء على طريقة بغداد بونجاح في المرمى في الجول. بغداد ما يخلي حتى شانس، حتى يعني فرصة للحارس فاروق لصد هذه الكرة. يتيح شوات، يطلب اللاعب كزاز، ترجع الكرة منتخب الجزائري ممتازة من بغداد بونجاح، يهرب بغداد بونجاح بغداد. سيام بن يوسف وياسين مرياح، وكرة من اليسار، توزيعة. سيام بن يوسف الرامي البدوي في حوار مع بغداد. ياسين مرياح يسقط، رامي في التغطية يسوي التنفيذ من علي معلول، يلعب الكرة على القائم الثاني، ما زالت الهجمة. عزوني، كرة بعيدة من مختلف الزوايا. ذات اللحظة يعلن الحكم الدولي المغربي سمير كزاز على نهاية المباراة الدولية الودية بين المنتخبين الشقيقين التونسي والجزائري بانتصار محاربي الصحراء 1-0. هدف بغداد بونجاح في مرمى فاروق من ركلة جزاء في الشوط الثاني. هكذا مشاهدينا الكرام نأتي لنهاية هذا الوصف والتعليق. ملتقانا بإذن الله تعالى في مواعيد رياضية قادمة على قنوات الكأس الرياضي.